السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم ان شاء الله نتقاسم معكم طريقتي في الغسيل ديال الدجاج. كنحتاج ليه جوج حبات ديال ليمون الحامض، وعندي سكينجبير طري، البصله اليابسة، الثومه، عندي هنايا الليمون البرتقال اللي كنحتفظ بالقشور ديالهم في المجمد، ويمكن لينا اننا في الوقيته ديال الليمون نديروا الليمون كامل، كنطحنو وكنديرو في البانيو مع الماء، وكنخلي فيه الدجاج كيترقد نصف ساعة. من بعد ما كدوز نص ساعة كناخذ الملحة وكنبدا نحيد في الزوائد وفي ديك الشحمه. ولا كان عندنا الدجاج مازال باقي ما مقطعش كنديروا الملحة في تحت من الجلدة، وكنجرو دوك الزوائد وكنقيوها ننظفوها من الداخل وكنغسلوها مزيان مزيان، ومن بعد كنخليوها حتى كتنشف وكنديروها في المجمد. واللي بغى يدير لها العطريه ويخليها حتى هذا كتكون مزيانه. انا غير بغيت نتقاسم معكم الخلطة اللي كنغسل بها الدجاج. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. شكرا على المتابعة والى اللقاء.